من الأسئلة الظريفة والغريبة اللي سمعتها من رواد القبة السماوية أو من محبي الفلك اللي بيتواصلوا معايا، هل ينفع حد يتجوز حد في الفضاء؟ وكمان هل رواد الفضاء لما بيناموا بيشخروا؟ يعني هل في شخير في سفينة الفضاء؟ أنا هسيب موضوع الجواز ده لبعدين عشان ده موضوع للكبار فقط، وفي معلومات علمية يمكن تكون عند البعض حساسة شويتين، لكن النهاردة هنتكلم عن هل في شخير في الفضاء؟ اهلا وسهلا بحضراتكم. موضوعنا النهارده في تعالوا نتكلم فلك، هل في شخير في الفضاء؟ يعني رواد الفضاء وهم نايمين داخل سفينة الفضاء وكانوا مثلا بيشخروا على الارض، هل ممكن كمان يشخروا في سفينة الفضاء؟ تعالوا الاول نعرف الشخير ده بيحصل ازاي. علميا الشخير بيحصل على الارض لما جزء من سقف الحلق او اللي هي اخر حتة في اللسان مع اللوز او اللي بنسميه احنا في مصر اللغلوغ او اللغليغ، لما الحتة دي عند بعض الناس بتنزل تحت شوية لما يكون الجسم مسترخي او تعبان او صاحبه بقاله كتير ما نامش، فلما اللغلوغ ده او سقف الحلق بينزل بيقفل مدخل هواء في التنفس، فيبدأ الهواء هو خارج او هو داخل يطلع صوت الشخير. والشخير ده فعلا حاجة مزعجة جدا للصاحيين اللي جنب ناس نايمين وبيشخروا، او حتى اللي نايمين جنب ناس نايمين بيشخروا. الشخير عموما حاجة مزعجة جدا. وفي بحث في امريكا عاملاه جمعيه اسمها ASAA او American Sleep Apnea Association او بالعربي الجمعيه الامريكيه لوقف التنفس اثناء النوم. البحث الصادر عن الجمعيه دي بيقول ان في حوالي 90 مليون امريكي بيشخروا وهم نايمين. وفي البحث ده كمان بيحللوا اسباب الشخير وازاي ان هو علامه من علامات اضطراب النوم. وفي البحث ده كمان قالوا ان الشخير ممكن يكون له علاقه بصحه القلب والاوعيه الدمويه. وغير كده ان الدراسه دي بتقول او البحث ده بيقول ان الشخير عند الاطفال وهم نايمين ممكن يكون مؤشر على السلوك فيما بعد، زي مثلا فرط الحركه والنشاط وبعض المشاكل العاطفيه وكمان امراض الاكتئاب. طيب في الفضاء ايه الاخبار؟ اخبار الشخير ايه في سفينه الفضاء او في حاله عدم وجود جاذبيه؟ ايه البحوث اللي بتتكلم عن الموضوع ده؟ بيقولوا ان في انعدام الجاذبيه مؤخره اللسان او الحته الطريه اللي فيه اللي هي اللغليغ مش بتنزل بنفس المقدار اللي بتنزل بيه على الارض، وبالتالي مش بيحصل انسداد في الجيوب التنفسيه او مجرى الهواء ورواد الفضاء نايمين، وبتكون النتيجه بالتالي مفيش شخير في الفضاء. ايوه، محدش بيشخر وهو نايم في الفضاء. يعني حضرتك او حضرتك لو بتشخر على الارض، لو طلعت سفينة فضاء ونمت هناك الحمد لله اطمن، هتنام نوم عميق وهتبطل شخير بسبب انعدام الجاذبية. وعن موضوع الشخير وتقارير الشخير، مجلة التليجراف نشرت تحقيق ظريف عن الموضوع ده، وقالت ان في بعض الفنادق الكبرى زي مثلا فندق كراون بلازا عملوا في الفنادق دي غرفة مخصوصة للي بيشخروا عشان يشخروا براحتهم، وسموا الاوض دي سنوراتوريوم. وفي الفنادق العملاقه دي زي ما كانوا بيسالوك هل بتدخن ولا لا، بيسالوك هل بتشخر ولا لا. ومن اشهر الشخصيات العالميه المعروفه اللي بنوا في بيوتهم اوض بنفس مبدا السنوراتوريوم، يعني تكون اوض مخصوصه للشخير، الممثل الامريكي المعروف توم كروز والاذاعيه المعروفه كاتي هولمز. عملوا في بيوتهم غرف عشان يشخروا فيها براحتهم، وبسبب ان صوت الشخير صوت مزعج، فالاوض بتاعه الشخير المخصوصه دي بتبقى اوض بتبقى فيها الحيطان متبطنه بمواد عازله للصوت وبتمتص الصوت عشان تسيب اللي بيشخر يشخر براحته وهو نايم. وده كان موضوع حلقتنا النهارده في تعالوا نتكلم فلك، الشخير في الفضاء او عدمه. وفي الختام يا ريت اللي مشتركش في القناه يشترك عشان القناه تكبر بيكم وليكم وتشجعوني اكمل. أشكركم على المتابعة وإلى اللقاء.